مين بيمسك رقبة العالم بالأكل؟ تخيل معايا نصحى في يوم نلاقي سعر الزيت تضاعف وكيل السكر مش موجود ورغيف العيش بقى كنز في إيد اللي يلاقيه. والأغرب اللي بيحرك الأسعار ده مش الفلاح اللي بيزرع ولا حتى الحكومات اللي بتحاول تتحكم في الأسواق، اللي بيحركها شركات ودول ومصالح ماسكة مفاتيح الغذاء. احنا النهاردة في 2025 وصلنا تقريبا ل 8.1 مليار إنسان، وبحلول سنة 2050 هنبقى تقريبا 9.7 مليار إنسان. وفي نفس الوقت اللي عدد البشر بيزيد 40% من الأراضي الزراعية الصالحة في العالم تعرضت للتدهور البيئي، يعني الأرض بتقل والطلب بيزيد. النهاردة تقرير الأمم المتحدة بيقول إن 10 شركات بس ماسكة مفاتيح الأساسية للأكل العالم، بتتحكم في 70% من تجارة الحبوب و80% من تجارة الزيوت و60% من سوق البذور والسماد. ولأن السيطرة على الغذاء ما بتبدأش من القمح لكن من البذرة، هتلاقي ان 3 شركات بس مسيطرة على اكتر من 50% من بذور العالم. الاخطر ان الفلاح في 70% من الدول النامية مش قادر يزرع الا لو اشترى بذور مرخصة بأسعار دولارية. يعني ببساطة عايز تزرع قمح، ذرة والصويا بطاطس لازم ترجع للشركات دي، وبالتالي أي دولة خصوصا الدول الفقيرة بتبقى تحت رحمتهم. الصين النهاردة أكبر مستورد غذاء في العالم، أكبر مستثمر زراعي في أفريقيا. خلال 20 سنة بس الصين اشترت 12 مليون فدان في أفريقيا، و8 مليون فدان في أمريكا اللاتينية، و6 مليون فدان في آسيا الوسطى. ده مش مجرد استثمار، ده تأمين غذاء لسنين وسيطرة على الغذاء شعوب تانية. لكن لو فكرت تفتش أعمق هتكتشف إن الصراع الحقيقي مش على الأرض، الصراع الحقيقي على المية، لأن 85% من المية العذبة في العالم بتروح للزراعة. ومع ذلك الأمم المتحدة بتقول إن 40% من العالم هيعيش في مناطق نقص مياه بحلول 2030. بلد زي مصر والهند والسعودية والصين دخلت بالفعل مراحل الفقر المائي. السؤال مش مين عنده أرض، السؤال الحقيقي مين عنده مية يزرع بيها الأرض دي. والأغرب إن أسعار الغذاء نفسها مش ماشية بالعرض والطلب. إنتاج القمح العالمي زاد خلال آخر 20 سنة، ورغم كده أسعار القمح في 2024 ل 2025 كانت أعلى 40% من متوسط التاريخ. ده ليه؟ لأن الأسعار بتتحدد مش في المزارع لكن في بورصات زي شيكاغو. سعر رغيف العيش في مصر أو تونس أو المغرب بيتحدد أحيانا بمضارب قاعد في نيويورك بيكسب من التقلبات. وحرب أوكرانيا كانت أكبر مثال. قبل الحرب روسيا وأوكرانيا كانوا مسؤولين عن 30% من صادرات القمح في العالم. بعد الحرب الأسعار زادت 65% في شهرين، لكن المفاجأة إن الزيادة دي كانت أكبر من النقص الفعلي في المعروض. وفي وسط كل ده مصر مش واقفة تتفرج، رغم إنها من أكبر مستوردي القمح لكنها بتاخد خطوات كبيرة لتحمي نفسها من الابتزاز الغذائي العالمي. مصر خلال آخر سنين عملت توسع زراعي ضخم، استصلحت حوالي 4.5 مليون فدان جديد في الدلتا الجديدة وتوشكا وسينا ومشاريع الدلتا المحسنة، وبنت واحدة من أكبر شبكات الصوامع في الشرق الأوسط لتخزين القمح والمحاصيل الأساسية. وده معناه إن عندك مخزون استراتيجي آمن لأي صدمة عالمية. الإنتاج المحلي زائد إدارة المخزون زائد التخزين بيساوي قدرة على حماية 100 مليون مواطن من الهزات العالمية. وبس الدول الكبرى اللي بتلعب، أفريقيا بقت سوبر ماركت الأرض. القارة فيها 65% من الأراضي الصالحة للزراعة غير المستغلة عالميا، وأكبر احتياطي مياه جوفية للكوكب. عشان كده الصين عندها أكتر من 12 مليون فدان، والإمارات بتمتلك 3 مليون فدان في السودان وأثيوبيا، والسعودية عندها مشاريع في السودان والنيجر ومالي، وأوروبا بتستثمر بكثافة في السنغال وموزمبيق وتنزانيا. الجميع عايز ياخد جزء من مطبخ العالم. وفي نفس الوقت تقارير الأمم المتحدة بتقول إن في 735 مليون شخص بيعانوا من الجوع، و2.4 مليار شخص عندهم عدم أمن غذائي. 1 من كل 10 مش قادر يأمن وجبتين في اليوم. والمتوقع إن الفترة ما بين 2023 ل 2035 هتكون أسوأ عقد غذائي في القرن الحالي لو الاتجاه ده مستمر. فمين بيمسك العالم من رقبته؟ مش السياسيين، مش الفلاحين، مش الحكومات،
اللي ماسك رقبة العالم الشركات اللي عندها البذور، الدول اللي عندها المية، الشركات اللي بتتحكم في سلاسل الإمداد، الدول اللي بتشتري أرض بره حدودها. الغذاء سلاح، واللي يسيطر عليه يقدر يغير سياسات دول ويهزم شعوب. ومصر بخطوات الاستصلاح الزراعي، زيادة الرقعة الزراعية، بناء الصوامع، إدارة المخزون الاستراتيجي، بتثبت إن أي دولة تقدر تقلل اعتمادها على الخارج وتحمي شعبها من تقلبات لعبة عالمية بيديرها اللي ماسك مفاتيح الأكل مش اللي بيزرعها. استنوني في حلقة جديدة من فلوس الناس مع أحمد عاشور.